السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نقدم فيه طريقه الطياب ديال غريبة البهله اللي الاغلبية كنلقى الناس كيسولوني عليها في les commentaires. فانا اليوم ان شاء الله غن partager معكم الفيديو ديال طريقه الطهي ديالها. كما كتشوفوا الغريبة البهله ديالي انا حطها في الفرن. بالنسبة للفرن ديالي كما قلت لكم ديما راه ما كيشعليش من التحت بوحدو ومن الفوق بوحدو، كيشعل لي من الفوق ومن التحت في نفس الوقت. بالنسبة للغريبه البهله كدير 220 درجه الحراره، وبالنسبة للطياب كندير من الفوق ومن التحت. وبالنسبة للوقت فغادي نقول لكم عينكم ميزانكم، حاولوا انكم تحضيو مع الغريبة ديالكم، وملي تبان لكم تحمرات وتشقات فغادي يمكن لكم تطفيو عليها، وهكا هي راه غادي تكون طابت من التحت ومن الفوق في نفس الوقت. خليكم معايا تشوفوا النتيجة. من بعد ما طابت الغريبة ديالي هذه هي النتيجة ديالها. بالنسبة للوقت راه ما كتاخذش بزاف، انا راه دخلتها على فران بارد، خدات ليا تقريبا واحد نص ساعة وكانت تحمرات ليا. كما قلت لكم une fois تتحمر من الفوق راه حتى من التحت طايبه، شوفوا معايا، وحتى التشققات ديالها هما بانوا. غادي نقول لكم بالنسبة للناس الفرن ديالهم ما تيشعلش من التحت فما تخافوش، طيبوها بهذه الطريقة وغادي تجيكم رائعة ان شاء الله. اصدقائي كنتمنى باش الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف للمتابعة ديالكم، والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.